السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي الأوفياء، سعيدة بلقائكم إخواني الكرام في فيديو جديد على قناة عقارات أم ملك. اليوم إن شاء الله عندنا عرض شقق ممتازة، شقق بثمن جد مناسب، مدينة الدار البيضاء، قرب مرجان وقرب كذلك ديكاتلون وقرب طريق السيار بسيدي مومن هما، ولكن جاو على l'autoroute قرب les Champs du Printemps. الناس اللي تيعرفوا هاد ال résidence هادي راه قراب ليها. المهم هذا هو المحيط اللي تتواجدوا به، كيف ما تتشوفوا الاقامة على الخارج. المهم اقامه قريبه المدارس، قريبه كما قلنا l'autoroute، قريبه لجميع المرافق. اقامه اللي بقاو فيها اربعة ديال الشقق، مولاهم دار فيهم تخفيض كبير، باغي يبيع. المهم بقاو عنده اربعة الشقق في هاد ال résidence هادي. هانتوما اخواني بقاو معنا حتى الاخر. هذا هو المدخل ديال العمارة، هو هذا. كاين عندك ال parking ديال السيارة على l'entrée، كيف ما تشوفوا هذه هي l'entrée ديال ال résidence. كاينين درجات، كاينين جوج برطمات في الطابق السفلي. المهم ان شاء الله غنقدم لكم العرض ديالهم في فيديو ماجي ان شاء الله. كيف ما تشوفوا كاينين الدروج. هنا غادي نطلعوا، غادي نشوفوا عندنا شقه في الطابق الثاني وشقه في الطابق الثالث. المساحة ديال الشقة اللي في الطابق الثالث هي 84 متر مربع، هي هذه اللي تتشوفوا، هذه تتواجد بالطابق الثالث اخواني، راها مشمشه. المهم هانتوما الوقت اللي كنت نصور فيه راه كانت الشميشه داخله ليا حتى للداخل. على الدخلة كاين عندنا séjour en face، مع على اليمين ديالنا en face مع الباب ديال الدخلة. هنا كاينه غرفة كبيره، غرفة هانتوما بالبلاكار. هاد الغرفة هادي الغرف كلهم بالبلاكارات. المهم اخواني هاد المقاول دار تخفيض كبير لهاد الشقق هادو. كان تيبيع ب 8000 درهم، باع ب 7500، باع ب 7000 درهم. اليوم دار تخفيض، غاد طلب 6500 درهم المترو. المهم هذه فيها 84، هذه اللي تشوفوا حاليا، حيت غنعرض لكم جوج شقق في هذا الفيديو. هنا كاين واحد البالكون كبير، هانتوما الغرفة راه كبيرة ما شاء الله. التصوير تيعطينا فكرة، اما الحقيقة الناس اللي مهتمين وباغين هاد الشقة هذه تواصلوا بينا على الرقم اللي تيشوفوه على شاشة الفيديو. هذه الغرفة الثانية اخواني، هانتوما هاد النافذة تتشوف اتجاه ديال la cour. هانتوما بالكو او la cour، المهم هو جا un petit la cour، يعني جا مربع. يعني ممكن تستغل هكذا النشير، المهم اي حاجة المهم بغيت تحطوها فيه راه ممكن. الشقة فيها جوج غرف، فيها صالون وفيها حمام وفيها جوج بالكوات. هذا البلاكار هنا coulisse في هذه الغرفة هذه. المهم الشقة تتواجد بسيدي مومن، قريبه لطريق السيار، قرب les Champs du Printemps. الناس اللي تعرفوا هاد ال résidence هادي، هاد ال résidence راه دايرين 10500 درهم المترو وما ازيد. هاد المقاول داير 6500 درهم المترو. هنا في هاد l'espace هذا كاين واحد لافابو، هو داير ليه هاد الدخيله هادي en face مع الحمام. هنا كاين WC و en même temps حمام. هاد الشقة اللي تنوريكم دابا تتواجد بالطابق الثالث. هنا كاين صالون هانتوما، هذه اطلالة على الاقامة من الداخل. النوافذ ديال هاد الشقة هذه تيشوفوا داخل الاقامة. كما شفتوا ديال صباغه الخيال، قبص simple. المهم الثمن اخواني ثمن جد مناسب، ثمن رهوته بالنسبة لهذا الموقع هذا، لان كاينين برطمات يتباعوا ب 8000 درهم المتر carré. هنا كاين مطبخ فيه واحد l'espace كبير، ممكن انه تستغل salle à manger، وفي نفس الوقت كاين cuisine، وعاد كاين بالكون، وكاين دروج ديال sécurité من البالكون ديال la cuisine. المهم هذه هي la cuisine كيف ما تشوفوها. هنا كاين واحد الباب بالالومنيوم. غادي نخرج وغادي نشوف نصور لكم الدريجات ديال هذا البالكون تا هو كذلك. هنا كاين دروج ديال sécurité، هانتوما. المهم بالنسبة للثمن اخواني تنعاود نذكركم 6500 درهم للمترو، يعني الناس اللي بغاو مرحبا. المهم هذه راه فرصة لا تعوض، لاول مرة تنعرض الشقق بهذا الثمن هذا، ثمن اللي جد جد مناسب وقريب لطريق السيار، يعني منطقة اللي صراحة دار تخفيض انه باغي فقط liquider. اما الثمن راه ماشي ديال هذا الموقع هذا، ماشي ديال هذا الثمن هذا، لان موقع قريب لطريق السيار، قريب résidence كبيرة، قريب كذلك المرجان، تمشي على رجليك المرجان عندك تقريبا واحد 5 دقائق وما كاملاش، انت في مرجان كاع 4 دقائق maximum، انت على رجليك. قريب المدارس، قريب كذلك الجامعات. مهم غادي نمشيو دابا نشوفوا الشقة الثانية اللي غادي نقدم لكم في هذا العرض هذا. الشقة اللي نقدم لكم دابا تتواجد بالطابق الثاني، المساحة ديالها 80 متر. بالنسبة للشقه الاولى تقريبا تجي لك 54 مليون، قابله شوية التفاوض. هذه 80 متر، 80، الفصاله ديالها مختلفة على الشقة الاولى. على الدخلة تمشي وتلقاو صالون هو كبير، المساحة ديالو تقريبا فيه 8 متر اللي كاينه في الطول على 3.5 او 4 في العرض. نتوما بالنسبة لهذا المقاول هذا قال لي الا كانت تبقات لهم شي حاجة قليله ممكن انه يتصارف معاهم، مثلا تبقى ديك 10 المليون 8 المليون بحال ما هكاك راه يتصارف معاك. هنايا غادي نمشيو كاين مطبخ، شوفوا المطبخ. هذا المطبخ في بالكون تا هو كذلك. كاين بلاصة ماكينة الصابون دايرة encastrée، بلاصة chauffe-eau. البيبان راهم عود شوك. غنمشيو دابا نشوفوا الغرف والحمام. هنا كاين حمام. هذه غرفة. هنايا كاينه الغرفة الثانية. المهم هادو هما الشقق اللي معروضين اليوم للبيع، تنتمنى ان شاء الله يعجبوكم. اللي عجبوكم مرحبا بكم اخواني، ما عليكم الا التواصل بنا على الرقم تشوفوا على شاشة الفيديو. هنا كاين بالكون في هذه الغرفة هي كذلك. المهم تكون وصلنا لنهاية الفيديو اخواني، ما تنسونيش بالجيمات ديالكم، الله يعطيكم صحيحتكم وال partage للقناة. تنبغي نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى الملتقى ان شاء الله.